المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها. الجنة في الدنيا إذا دخلت زوجة أحدنا هذا مقياس. إذا دخلت أنت البيت هل البيت يفرح؟ الله لا يفضحنا، صحيح؟ هل البيت يفرح ويسفهل وينشرح ويرحب؟ يمكن الطفل الصغير اللي يبغى بطاطس ويبغى حلاو بابا جاء، لكن هل الزوجة ترحب مرحبا ثم تدعو له وتأخذ شماغه والله يجزاك عنا خير، وإن كان معها أكياس الله يخلف عليك ويصب عليك الخير صبا، والله يمتعنا بطول عمرك، والله يرزقنا رضاك. الزوج مهما كان العناء فيه كلمتين تمسح العناء، وكذلك الزوج يدخل الله يبارك في وقتك، أتعبناك طبخ وعندي أضياف لكن أجرك على الله يا أم فلان، ثم يبدأون يتبادلون الدعاء. والله إنه يرمم من هدم من القلوب ويبني الجسور المتهدمة ويبني المودة التي لربما رحلت مع السنين. بعضنا إذا قال متزوج كم؟ قال أنا في تأبيده، يعني مسجون 25 سنة متزوج. يا أخي هذه نعمة، 25 سنة أنت ومؤمنة تتواصيان على الخير. قال لا والله يا شيخ الواحد المفروض أنه يغير، والله أم فلان كبرت، ما عندك مراية تشوف وجهك الله يجزاك خير، وأنت كبرت الله يعظم أجرك. ولماذا ما يكون المودة في ختام الحياة مودة جميلة؟ حبيبنا كان من مودته ووفائه كان يذبح الذبيحة ويوزعها في صدائق خديجة من محبته عليه الصلاة والسلام لها، وكان يثني عليها وكان يدعو لها. وهكذا أحبابي تقدم السنين مع الدعاء بالصلاح يجدد المودة. إي والله دعاة للهدى دنيا ودينا على منهاج خير المرسلين، وبالحسنى نشق سبيل رشد إلى جنات رب العالمين.